الموضوع طلع مستعصي جدا، وانا بقيت متأكد ان التليفونات دي دمرت حاجة جوه دماغنا. Habibi, Yeah. what do we do every morning when we wake up? We try try to to take, take over the world. في الحلقة اللي فاتت من تريبل، لحد ما في يوم من الأيام لقيت حاجة شدتني جدا اسمها Build Space. Hi, my name is Haitham and the project that I'm working on is Tribble. قررت إن أنا أبدأ تريبل من أول وجديد، لأني اتعلمت حاجات كتير على مدار السنة اللي فاتت وكنت عايز إن أنا أطبقها وأبدأ على نظافة. فقعدت 5 أسابيع بشتغل على تريبل وبعمل الهومورك وأسلم الفيديو أبديتس. وبالفعل بعد ال5 أسابيع قبلوني إن أنا أروح Build Space. بس أنا كان عندي مشكلة ساعتها كبيرة جدا بتواجهني وبتواجه ناس كتير منكم. كان عندي مشكلة مع التركيز. في حاجات مثبتة علميا إنها بتساعد التركيز، زي إن أنت تقضي شوية وقت في الشمس. بيقولك 20 دقيقة كل يوم، لو تقدر تاخد 20 دقيقة من الشمس. غير بس التركيز ليه فوائد تانية كتير، منها صحتك، الصحة النفسية والحاجات دي كلها. فخلونا نجرب دلوقتي. أنا هقف في الشمس شوية لحد ما 20 دقيقة تعدي وبعدين هبدأ أشتغل. أنا بدأت التايمر بقالي تقريبا 18 دقيقة، والصراحة خلال التلت ساعة اللي فاتت دي أنا كنت سرحان وقاعد على ديسكورد وبعمل حاجات ملهاش دعوة بالتاسك اللي أنا المفروض أعملها. فبداية مش موفقة، بس أنا لقطت نفسي وهرجع تاني أهو. هرجع تاني. محتاجين إن احنا نعود الدماغ إن هو يلقط نفسه على الأقل. اوكي، للأسف الساعة دلوقتي 4:03 الفجر، وأنا تشتت وقعدت ضيعت وقت كتير قوي وما عدتش هشتغل ولا واحدة من التاسكس بتاعت النهاردة ركزت فيها وخلصتها. I took an L today. النهاردة كان 20 أبريل 2024 ومتضايق، بس أنا كنت عايز أصور الفيديو ده علشان بكرة أفتكر الشعور اللي أنا حاسه دلوقتي مكرروش تاني بكرة. أنا بحب إن أنا أوريكم اللي بيحصل behind the scenes. شايفيني أهو وأنا بعاني من الأشياء اللي أنتوا بتعانوا منها. كل مرة حاولت إن أنا أتخلص فيها في التليفون بتاعي لقيتني بستخدمه أكتر، وحتى جبت تليفون تاني ما حطيتش عليه سوشيال ميديا خالص، وقلت إن أنا هستخدم التليفون ده للشغل. النهاردة اليوم التاني، صحيت الصبح فضلت قاعد على التليفون بتاعي لحد ما فصل شحن، وقررت إن أنا خلاص مش هشحنه. قررت ان انا هقضي بقية الايام دي من غير التليفون بتاعي. انا كان عندي تليفون تاني كنت جايبه علشان انا كنت عايز ان انا اسيب التليفون بتاعي القديم. ده التليفون القديم اللي هو فاصل، وده الجديد مش عليه اي ابليكيشنز، مش عليه اي حاجة. انا عامله بحيث ان ما يبقاش بيشتتني، ومش عليه حاجات كتير. انا عارف ان انا كونت عادات سيئة مع التليفون ده، معايا بقاله كذا سنة تقريبا 4 سنين، وضيعت عليه كمية وقت رهيبة. on average كل يوم بلاقي ان اليوزج بتاعي بيتراوح من 3 ل5 ساعات واحيانا اكتر من كده. فالخطة ان انا خلاص هحول كل حياتي للتليفون ده، هشيل الشريحة من ده واحطها في ده، وده انا هخبيه خالص ومش هستخدمه. هنشوف يعني، دي تجربة. المفروض ان هما 2 سمارت فون، طب ايه اللي يمنعك من انت تنزل؟ بس الفكرة سايكولوجيكلي التليفون ده انا كونت خلاص عادات سيئة عليه، ده لسه، فممكن في فرصة لإنقاذ نفسي بان انا استخدم التليفون ده. ودي الفكرة اللي جات لي النهارده، هنشوف هل هي هتشتغل ولا لا. اوكي، خطتي في ان انا اركز الايام اللي فاتت دي ما ظبطتش للاسف. طلعت التليفون بتاعي تاني، انا اتحسنت شويه ولكن ما زلت مش حاسس ان انا مركز بشكل كويس. والنهارده 1 مايو 2024، وصراحه انا مش عايز ان انا افضل عايش حياتي بالطريقه دي. انا مش عارف ايه اللي بيحصل غلط. من غير اعذار انا مش احسن حال دلوقتي، وده بيجيت ريفلكتد في دماغي في شغلي، في ان انا مش بنزل فيديوهات. وانا لما بحسش ان في مصداقيه ما بين اللي انا عليه واللي انا عايز ان انا اقوله مش بنزل فيديو. حتى لو عندي فكره، الفكره ما بحبش ان انا اقولها لو انا مش بطبقها. أنا مش قاعد في مصر فتره طويله، فالشهر اللي معايا ده هو الشهر اللي انا ممكن فعلا اظبط فيه حياتي. مهم جدا ان انا الموضوع كان مستعصي جدا. النهارده يوم 4 مايو، وللاسف حوار التركيز ده طلع أصعب بكتير مما أنا كنت متخيله، وللأسف أنا مش بعمل كويس. أنا مش بس بستخدم تليفون واحد، دلوقتي بستخدم 2 تليفونين في نفس الوقت. مع نهاية التجربة كانوا التليفونين عليهم السوشيال ميديا، فضاعفت الوقت اللي أنا كنت بقضيه على السوشيال ميديا بدل ما أقلله. أنا بقيت متأكد إن التليفونات دي
دمرت حاجة جوه دماغنا، في حاجة مش صح، احنا addicted ليها كأننا addicted ل substances، وده actually research بيأيده. ال attention span وقدرتنا على التركيز في النازل، بنحس ب withdrawal لما بنسيب التليفون بتاعنا وبنحس ان احنا عايزين نفتحه compulsively check it. ففي حاجة غلط ومش عارف بالظبط ازاي اصلحها. النهاردة يوم 4، مش حاسس ان انا ناجح خالص في التجربة دي so far، ومش عارف اعمل ايه لسه، بس يلا I'll keep you posted. اوكي، النهاردة 1 يونيو، اللي هو يعني خلاص خلص شهر مايو، وانا مركزتش الشهر جري بسرعة جدا، بقيت بضيع وقتي على تليفونين بدل تليفون واحد. فشلت فشل ذريع في التجربة دي، وحبيت ان انا دوكيمنت ان الشهر كله تقريبا، يعني مع استثناء كده كام فوكس سيشن كده وكام يوم كده اشتغلت فيهم. انا مركزتش، ما عملتش جورنالينج، وخلاص ناقصي 6 ايام في مصر اهو، هسافر تاني. تكرار مرة اخرى في الشهر ده بقى ان شاء الله. ما كنتش عايز اضيع فرصة بيلد سبيس دي من ايديا، وبالتالي بدأت افكر في استراتيجية تساعدني ان انا اتحسن في التركيز. في الوقت ده صديق ليا قال لي عن مكان بيقدم ريتريت ببلاش لمدة 8 ايام من الصمت في مكان جميل جدا في وسط الطبيعة، وما ينفعش هناك تستخدم التليفون خالص. كان بالظبط ناقص 10 ايام على بيلد سبيس ما يبدأ، فقررت ان انا اروح الريتريت دي على امل انها تساعدني اني اركز، علشان لما اكون في سان فرانسيسكو اقدر ان انا اعمل احسن ما عندي. حاليا انا في الطريق رايح للمونستري من غير تليفونات، من غير اي انترنت، من غير اي ديفايسز لمدة 8 ايام، وانا متأكد ان تأثير الموضوع ده عليا هيكون حاجة انا محتاجها دلوقتي. انا في الطريق واخدت الكوميتمنت، ناقص اهو بتاع 8 ساعات على الطريق، واتمنى ان انا اطلع من المونستري ده بني ادم جديد، بعرف ان انا اركز، بالذات التليفون. انا دلوقتي خلاص قربت ان انا اوصل، ناقص تقريبا ساعة على الطريق. زي ما انتم شايفين الدنيا دلوقتي بدأت تمطر، خلاص ما بقاش معايا سيرفيس. هدخل بقى في الزون اخر ساعة دي، مش هتكلم خالص، مش هتصل بحد، مش هسمع مزيكا، هحاول ان انا استعد علشان انا واصل متأخر وهما اصلا بدأوا تمنولي الخير. قضيت 3 ايام من غير ما اتكلم مع اي حد. مفيش اي اصوات، محدش بيتكلم. بنقضي الوقت في الطبيعة، بنركز في التنفس عشان نهدي الجهاز العصبي. من غير اي مشتتات ومن غير التليفون. ما سمعت صوتي وانا بتكلم غير على اليوم الرابع. النهارده يوم الرابع، يوم الاربعاء. حاول ان اخدكوا في جيبي.
وبعد 8 أيام من الصمت كسرنا السكوت والناس بدأت تتكلم. Very happy you are happy, and we will have a last trip journey. So please gather up. We come close. Thank you for your happiness and love. Oh, clap. الموضوع أثر فيا بشكل إيجابي. رجعت تاني مارفا وحضرت الشنطة بتاعتي علشان أروح لسان فرانسيسكو. 7 أيام من غير التليفون بتاعي، الشعور بالملل اللي احنا بنتهرب منه ساعدني إن أنا أعرف أركز أحسن. وبعدها سافرت على سان فرانسيسكو علشان أروح بيلد سبيس، وهحكي لكم في الحلقة اللي جاية إيه اللي حصل هناك.